هاد الساعات عاد راه كيمشي بالمعتاد ديالو بالسرعة المعتادة. ايوا هادشي اللي كاين. دابا انا غادي 110 في l'autoroute، شوية عليا تمشي في الحديد، الحديد واخا يكون كيما بغا يكون يقدر يجلسي بك. دير فيات زوينة لا فيات مزيان يعني بحال ميرلاندو. غير دابا الدراري كيبقاو كيقول لك خايبة، ها هي لا غير راسين وصافي. تبارك الله الشتا، تبارك الله هنايا. شوف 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 خير. دابا طنجة غتكون واقيلا دابا الشتا جاية من اسبانيا، هادي الشتا جاية من اسبانيا. شوفوا على خير الشمال، سبحان الله العظيم ديما هو الاول كيسبق في الشتا، سبحان الله العظيم. حكم البحر دابا، البحر وجاو مع اسبانيا، الشمال دابا كله داير به البحر. واخا دابا الجنوب فيه البحر، ولكن دابا هاد الشتا هادي جاية ماشي بحال البحر ديال الصحراء، يعني اللي مور يعني. الضبابة، الشتا بحال الضبابة. زعما راه صاب الشتا في صح كبير العرايش، كاين هاد الشتا هادي كتار ديال طنجة أزيلا كتار. دابا شوف كيفاش غدير معاه. شوف دابا خصك تجهز السويقله شوية باش يعاونك شوية، وراه فاتح ليا الطريق. ها هو شوف، ها هو راه عاطيني الطريق باش الشيفورات كيكونوا محترفين. هادو دابا اللي داير الوقفة شوية خطر، هذا الرونج الوقفة عنده شوية صعيبة، الله يستر يا ربي. دابا هذا راه يقدر هما كيتسبوا دابا بالحوادث، كتكون غادي بالليل شي واحد واقف ديك الوقفة ما كتشوفوش نتايا، واش الكاميو كيقدر يهرب عليه، انت كتجيب الكاميو كتقيس، غير كتقيس الكاميو كتمشي كترفع. هكا كيديروا الحوادث بحال الضبابه، شي واحد عنده الامبوار بحال هكاك الرموك دابا ولا الكارو كيهرب عليه شوية، انت كتكون جاي ما مسوقش كتقاد الضربة. الله يحفظ، الله يرزق السلامة. ها انت دابا، ها انت بحال هاد التجاوز ديال الرموك والكار، خلي انت تنفس الطريق عاد الضوء نتايا. خاصنا نديرو الضوء ديال الضبابه. نديرو الضوء ديال الضبابه باش نبانو شوية. امورات شاعله، ضروري نديرو الضوء، ما كاينش كلام. عاد درتو تبارك الله، هادشي الله يبارك الحسبان هادشي. ها حتى الناس هذا يطلع فوق منك. ها انت شوف، ها شوف، ها. مضروب. كاين هارب الراس سيبني في الحواري. يعني l'autoroute كلها محفره تقريبا ديال الحفرة قد تزعزع. والو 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 ما بين في الساحل وكروش الجلاليه كما تيقولوا، راه بداو كيصلحوا فيها، ولكن باقي الطرق هادو محفرين. الله يستر، حفرة تقدر تقلبك كاع. راه خدامين، ولكن مع الطريق عامرة يمكن كيوقفوا تاك. هاد دابا شاد الوسط، علاش؟ حيت كاين الحفافر. شتي علاش قلت لك راه الامور تمشي هي هذيك. ها شوفوا الشرطة البيضاء فين، شوفوا الكراو دابا. راه شوف، ها نشوف دابا هو كي غندير له الضوء، ها هو هكاك والو. ها نشوف، ها شوف، لاحظوا لاحظوا معايا، ما باغيش يخليني نضوب. الان دابا راه عاد فتح ليا شويه، ما نقدروش نتعداو عليه، خليه يمشي على خاطرو. بقى هاد الناس دابا راه رجع لبلاصتك الا بغيتي. ما يمكنش تهرب على الحواري، راني قاصحين، راني قاصحين. الله يحسن العون. هذاك راه مشى الطريق، هذا جاي من مكناس ولا لينا فين مكناس. الله يرحمنا على قد النفع، والحمد لله جات الشتا بكري هذا مزيان. الزيتون راه هنايا الشمال راه فيه الزيتون، الزيتون تبارك الله جا زوين. بصح هاد الشتا هادي غتنفعو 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 مزيان، ولكن البطيخ ظنيت عندهم البطيخ واقيلا يمكن، ما نعرف واش صلح له ولا ما صلحلوش. ما نعرف. البطيخ بوري بوري راه باقي عندهم، راه باقي ما حيدوه، ولكن عاوتاني بوري عاوتاني نتبعوه الشتا شويه. دابا الطريق عاد تقادت شويه. دابا شوية صفات الوقت. يا ربي الله، شوف راه شوف تبارك الله كي غادي. الشامبر كلشي كيبان مضبب، الزجاج كلشي مضبب كلشي. تحضي راسك. اول مرة دابا مع الزجاج فيه الضبابه غديروا ال clim صعيب شويه، هذاك ال clim ديال الموتور حنا فينا الحساسيه، ما نقدروش نديروه. تحضي راسك وصافي، بالتي هي احسن. الله اكبر. نخوص يتفرج في الفيديو يدير لنا like و j'aime ويشارك معنا في القناة. حياكم الله، مرحبا بكم.